هيدا الشي اللي شايفينه قدامكم هلا منه سوشي، تعالوا شوفوا معي. شفتوا هيدا الجمال؟ سوشي اطيب. لازم اول شي يكون عندكم خبز توست من هيدا، توست طري يكون، ما يكون محمص. بتجيبوا حبة التوست وحبلش قصة رافن. قرب شوي لحتى يشوفوا كتير منيح شو عم نعمل. هول الطراف طبعا هتخلى عنهم، طبعا مش حكبهم. شوفوا كيف عندي صارت الحبة، حقص تقريبا هاي الكمية كلياتها مثل ما قصيت اول وحدة. بس هول الطراف حاولوا، على فكرة يعني انتوا عم تقصوهم فيكم تاكلوا منهم، يعني كتير طيبين. هلا من بعد ما قطعت الخبزات حجيب هذا الشوبك وحبلش افردها قد ما فيني لحبة التوست. شوفوا كيف، يعني حتاخد معكم 10 ثواني ما اكتر. حاولوا تمدوها على قد ما بتقدروا. شوفوا كيف صارت عندي. اوكي، هلا برجع بحطها هون، وعندي هون علبة اللبنة رح ادهنها كلياتها لبنة. هيدي الوصفة اللي عاملين دايت عن جد حتنفع معكم، وحتى ليكو هول فيكم تعملوها لانش بوكس لاولادكم الصبح على المدرسة. يعني بطريقة جديدة وهن حينبسطوا فيها لما يشوفوها هيك. هاي الخيارة حطيتها هيك، شفتوا كيف؟ حارجع لفها هيك، بسم الله، هيك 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 هيك. تمام، هيدي هي. شايفين كيف؟ يعني لقطت هي تقريبا على بعضها. يعني هاي ما عم بعمل مونتاج قدامكم حتى ما يروح عليكم اي شيء. شايفين كيف صارت الحبة؟ برجع شوية لبنة، برجع بحط لها هيك لبنة على الحب، على التوست يعني بدهن اللبنة. شوفوا هالمنظر. هلا بعد ما انتهينا، بعد بدي اعمل لكم شغله غير الخيار. برجع عندي هون صحن فيه زعتر، برجع بحط هاللبنه او حبه التوست بقلب هالزعتر. شوفوا كيف بلشت تمسك معي. اوكي، بحاول يعني اذا بدكم يعني دهنوها 3/4 لبنه، وخلوا الباقي بحيث انكم تقدروا تمسكوها. يعني مش ضروري كلها تكون لبنه او لبنه وزعتر، يعني لانه هي لبنه في بقلبها جوا. لايكوا كيف هذا المنظر. رجعت حطيت لها من هون، طلعت عندي الحبة، بس ما حاكلها هيك لا، حنحطها انا هلا هون حد اخواتها. تعالوا شوفوا معي هلا الحشوة الثانية اللي بدي اعملها. حاخد شوية لبنة مثل ما اخذنا باول وحدة، حادهنها كلياتها على حبة التوست. كترنا شوي لبنة يمكن هون نحنا، ما بيأثر. برجع عندي هون حبة جزرة طبعا مقشرة، وراح حطها عندي بقلب حبة التوست. حارجع ابرمها. ليكوا كيف. شايفين كيف طلعت؟ هيدي الأكلة الكل لازم يجربها، جد أكلة خفيفة نظيفة جديدة. وحتى يعني ولادكم عن جد حيحبوها لما تعملوا لهم إياها بهيك منظر. شايفين كيف؟ مش ضروري تدهنوها كلها لبنة، بس المهم الوجه. حارجع، هاي عندي الزعتر هون، حارجع حط لها زعتر بهذا الشكل هيك، غرقوها زعتر. شوفوا كيف المنظر طلع عندي هون. مش حاكلها هيك، طولوا بالكم شوي، خليكم لحظة بس. اعملوا لايك لهذا الفيديو، اللي مش عامل لايك لهلا اعملوا لايك. ليكوا حبيت اعمل ميكس، جبت شقفة خيارة وشقفة جزرة، وحطيت لبنة طبعا على التوست. وحارجع افتلهم بهذا الشكل. وزبطت معي، توقعتها ما تزبط والله ما تلف، بس ليكوا كيف. هي قدامكم كل شي عم بيصير. عندي هون اللبنة، حارجع اخد شوية لبنة، حارجع غطيها طبعا، حارجع احطها بالزعتر. شفتوا الفيديو، شفتوا هيدا الجمال. ليكوا كيف صاروا عندي. تعوا معي. هلا من بعد ما لفيناهم حارجع اخد حبة منهم هيك، وعندي سكينة طبعا تكون حادة معكم من هون. بلشوا بتقصوهم بهذا الشكل. بسم الله. ليكوا شايفين الحبة كيف. خلينا نحطهم عنا بهذا الشكل. خليني ارجع اخد حبة تاني قدامكم. بسم الله. ليكوا هي الخيار، هديك اللي اخدناها الجزر.
سوشي اطيب. اكيد كلكم مفكرينه سوشي، بس هذا منه سوشي. ليكو بسم الله، صار لازم دوق. طعمة مميزة جد، عملوها لاولادكم وكمان لعائلتكم. حتدعوا لي عليها واعملوا لايك لهذا الفيديو واعملوا له مشاركة لرفقاتكم لحتى غيركم يستفيد. هاي منه سوشي.